بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. اخواني اخواتي، مرحبا بكم. بالنسبة لهاد الشقة انا بديت لكم من الشارع كما شفتوا باش ما تقولوش الموقع والجردة وكذا، ومرحبا بكم، خليكم معنا. انا بديت لكم من l'entrée، احنا دخلنا دابا غندخلوا للشقة. الكراء اليومي، مفرشة ناضية، موقع زوين، الطابق الثاني، اللهم بارك. خليكم معايا نتوما كتشوفوا الهمزة. بسم الله. هادو كما كتشوفوا الصالون، بركة على اليمين وبركة على اليسار، داكشي اللهم بارك زوين. هانتوما كتشوفوا عيب البحيرة تفتاشة. وما تنساوناش الاخوان من les likes والتعليقات الزوينين، ومرحبا بكم. اللي بغى شي شقة ولا شي فيلا للكرا ولا شي حاجة ولا appartement، مرحبا بكم. انا نخلي لكم النمرة ديالي في اسفل الفيديو في صندوق الوصف، ومرحبا بكم، ما كاينش مشكل والله. وعواشر مباركة اخوتي، وكنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم، والله يوفق الجميع. هادشي اللي كاين كما تشوفوا هو بيت ناس. كاين واحد البيت اللي فيه الاغراض ديال هاد الناس موالين الدار، هو اللي مسدود. هذا بيت بالماريو ديالو كما تشوفوا، الصالونات جوج اللي فتنا، ومريح فيه لافابو. هانتوما هاد البيت هذا هو كنت باغي نحلو، قال لي السيد لا راه داك privé. وكاين ها هو لافابوات جوج على برا، وكاين الدوش ها هو كما كتشوفوا في الدوش. كاين حاجة وحده الكوزينة اللي ما صورتهاش، الكوزينة بقات الفوق واحد الدروج هما غيعاودوا يبانوا، غنوريكم. الكوزينة بقات بحال داك دوبليكس، بقات الفوق بحال طلع لها في الدروج. هنا ما عليا الا التصوير، نتوما اللي كتحكموا، نتوما اللي كتشوفوا اللي عجبكم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. السيد الله يعمرها دار مولاها، ماشي زعما ساكن لتحت وكاين التهلو، زعما الدار ماشي مهلي فيها. نتوما غتشوفوا هادو هما الدروج اللي قلت لكم. دابا كطلع من هنايا كاين الكوزينة الفوق، هادي الهبطه ديالها، ها هما الهبطه ديالها. نتوما غادي هابط بكم تل برا تاني من بديت، عندها الجردة على برا ديالها. الثمن ما بين 600 درهم 500 درهم على حساب الايام اللي بغيتي وعلى حساب العائلة. 500 درهم 600 درهم الليلة النهار. هنايا كاين la terrasse لتحت ديالها، الدخلة ديالها كبيرة كما كتشوفوا، كاين الكراج، هادي la façade ديالها الفرصاطه. هاد الكراج بالنسبة اللي بغى مثلا على حساب العيد كاين فين يذبح، كاين فين بالنسبة اللي باغي يكري في العيد او شي حاجة. الله يحفظكم. هذه هي الدخلة ديالها كما كتشوفوا، الدروج اللي غادي طالعين لل appartement. اللهم بارك ما شاء الله. واللي بغى شي appartement اخرى ولا شي حاجة نخليكم النمرة ديالي في الوصف، شي شقه مرحبا، كاينش مشكل، سبيل الله. والله يوفق الجميع والله يجيب الرزق للجميع. هذه هي الخرجه ديالها، ما نخرج بكم دابا للجرده باش تشوف. هذه هي الجرده ديالها اللي على برا من الشارع، راه على المعرض، الطريق اللي هابط للبحر على المعرض، قريبه للالعاب وداك الشيء على حساب الدراري. وتبارك الله عليكم والله يحفظكم، وشكرا لكم على المشاهدة.